السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محدثكم مهندس علي من مدينة سراييفو، مدينة الهدوء والجمال، مدينة الراحة من قلب أوروبا الإسلامي. تغطية، وإحدى تغطياتنا في أحد فنادق ومنتجعات مدينة سراييفو هو منتجع غابات ترشي. تجربة فريدة، فيلل داخل الغابات. أنت في تجربة تنام داخل الغابة وتشعر كأنك في المدينة. الآن سنقدم لكم تغطية لإحدى فيلل منتجع ترشن، وتشوف كيف الفيلا تم بنائها داخل المنتجع وداخل الاراضي المايله. كثير من العملاء وكثير من المتابعين سالوني يا ابو عبد الله، الان عندنا اراضي بتاعتنا فيها على ميول وعلى غابات، مش عارفين نستفيد منها، مش عارفين نبني منها. حابين نقضي تجربه فريده في ليله جميله الان تابعونا عشان تشوفوا تجربه كامله ومقاسات الفيلا، وكيف الفيلا تم بنائها داخل الغابه، وكيف الفيلا تم بنائها في ارض منحدره تماما. تواصلوا الآن معنا واضغطوا على زر الاشتراك والإعجاب بالمقطع لمشاهدة مزيد من المقاطع، ولا تنسونا دايما بدعواتكم الصالحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في قلب سراييفو، في مدينة الهدوء والاستجمام والراحة، من وسط الطبيعة وغابات البوسنة الفريدة. نقدم لكم الآن تغطية خفيفة عن أحد فنادق البوسنة، اسمه منتجع غابات ترشن. منتجع غابات ترشن يتميز إن أنت داخل غابة، زي ما شايفين الناس داخل غابة. تجربة داخل الغابة مختلفة تماما في السكن، مختلفة تماما عن الفنادق العادية. الفيلا الأرض دي بالكامل كانت غابة، كان فيها انحدار من فوق لتحت. وكذلك الفيلا، التصوير ده للناس اللي عندهم أراضي وعاوزين يبنوا فيلل والأراضي بتاعتهم فيها ميل زي كده. شايفين الميل ده؟ فبالتالي أنت تقدر تستغل هذا الميل ده بشكل الآن تشوفه. ده مدخل فيلا. استخدموا هنا الخشب، عملوا تطعيم خشب لأن أنت جوه الغابة، فبيديك إيحاء إن أنت ما زلت داخل الغابة. بسم الله نبدأ. الطابق الأرضي، وده هنا عندنا الطابق اللي تحت. نبدأ بإيه؟ هنا السلم عندنا، هذا هو. وهذا هنا الطابق. نشوف هنا عرض المنطقة من هنا لحد الشبابيك هنا قد ايه؟ 3 متر تقريبا. تتذكروا كنا اتكلمنا قبل كده وقلنا 180 العرض كان واسع، ف3 متر العرض. طبعا رقم أول مرة أصور بهذا العرض. عملوا سلم اتجاه واحد لأن انحدار شديد، بالتالي هو لما عمل السلم بهذا الاتجاه ما عملوش طبعا مدور. الآن نروح على الطابق السرداب. طبعا الارتفاع نقيسه، طبعا ارتفاع كبير جدا. لو تلاحظوا السلم في ميول شديد، احنا زي ما قلنا على جبل. ده هنا الطابق الارضي. نشوف طول العرض بتاعه كام. العمق بتاعه تقريبا 7 متر هذا الاتجاه. نشوف هنا تقريبا 9 متر ونص. الصالة طبعا او جلسة التلفزيون، طاولة الطعام والمطبخ. لو تلاحظوا هنا هو عامل شباك يفتح على الحديقة، وهنا كذلك عامل بابين يفتحوا على الحديقة. في هاي المنطقة حاط هو خدمات جزء السلم زي ما انتم شايفين هنا.
حاط خدمات، خلينا نشوف. طبعا ده خدمة فندقية متكاملة، تدفئة اهي، الشتوية. نشوف هنا الخدمات اللي هو حاططها. هو حاط هنا مخزن، حاط فيه شيلت، بعد شوية هنعرف الشيلت بتاعت ايه. وهنا عندك حمام. طبعا الان احنا اصبحنا تحت الباب، او تحت دخلنا الباب الرئيسي من فوق تحت الباب. طبعا الحيطة بتاعت هنا هو ده حيطة استنادية خرسانية، انت عندك فيه ميول للارض زي ما قلنا اتفقنا. تخيل انت هنا العمق ده قرب ال10 متر، وهنا العرض تقريبا 7 متر، مساحة كبيرة جدا. وانت تحس بيها وانت قاعد كمساحة. ليه؟ لان هو استغل او استفاد بموضوع الاثاث. لذلك بنقول يا جماعة اللي عنده فيلا وعايز يحط اثاث، لا تضع اثاث كتير. وده سر من اسرار وسع البيوت. لما تحط الاثاث في مكان ضيق كتير بتخلي الدنيا زحمة. دايما حافظ على ممرات الحركة، ممر الحركة للسفرة مفتوح، وهنا ممر الحركة من عند السلم مفتوح. نطلع على الحديقة الخارجية. دي الحديقة على الجار مباشرة مفتوح. طبعا ممكن تحط شجر في النص زي ما دول حاطينه، ممكن ما تحطش زي ما انت عاوز. لو تلاحظوا هنا هو حاط بلاط في المنطقة المغطاة اللي فوق، لكن البلاط مش حاطه زيادة بره، لانه مع الامطار وكده والتلج هيكون اكثر صيانة، محتاجين صيانة له اكثر. هذا الجار طبعا زي ما انتم شايفين حاطط هنا السور، وباني هنا فيلا كمان داخل غابة. لذلك اللي عنده اراضي فيها ميول يقولك صعب ابني. لا مش صعب، لان هذا الشكل اهو الفيلا. اي ميول للارض يقول لك صعب ابني فيها وما ابني نهائيا. بالعكس احيانا الميول تعرف تستفيد بيه بشكل جدا سيابي. هاي المنطقة هو استفاد منها او عملها عفوا عملها زي جلسة خارجية عشان اللي عاوز يجلس بره خارجي. في حين انت بسهولة جدا لو عندك منطقة زي كده انت تقفلها، اصبحت عندك وسعت المكان الداخلي، ولكن كل واحد حسب رغبته. شوف المكان الخارجي ده، هنا عندك 3 متر تقريبا، وهنا عندنا 3 متر ونص. دي جلسة خارجية. كده احنا تقريبا خلصنا الطابق السرداب او البيسمنت. لو نشوف من بره برضو كذلك. طبعا هنا الفندق، طبعا فندق تارشن ريزورت من اجمل التجربة الفندقية اللي ممكن تسكن فيها. هذا هو من هنا المدخل بشكل فيل. الفيل طبعا حاططها خلف خلاف، يعني هاي الفيلا فيها اطلالة بحيث الفيلا اللي فوق ما تكون ورا الفيلا هاي مباشرة، فبالتالي الاطلالة تروح منك. ممكن تطلع من هنا، ممكن نطلع من الداخل. نجرب من هنا. هنا طبعا الطلوع والخروج، الطلوع فوق اسهل لان هو حاط سالم اطول. ندخل مرة ثانية هنا. احنا قسنا قبل كده العرض قلنا 3 متر. هنقيس بقى هنا. كنا عايزين نقيس الارتفاع بس ما قسناهوش، بس دلوقتي هنقيس من اول نقطة اللي هنا لحد النقطة اللي هنا. شوف هنا قد ايه تقريبا. تقريبا هنا 9 متر. لو تلاحظوا 9 متر، طبعا احنا الدور اللي تحت اقل من هنا شوية. كل الفلل طبعا فيها شفرة الحراسة والحماية. ده الممر عندك هنا حمام مكركب شوية، وهنا عندنا غرفة وهي التانية وهي التالتة، وهنا غرفة اسمها غرفة غسيل او لاندري. ده هنا هذا هو. نشوف هنا غرفة الغسيل. دي غرفة الغسيل. طبعا ده جهاز تدفئة بيشتغل بنظام بلت، احنا قلنا عليه قبل كده، اتكلمنا عليه اكثر من مرة. طبعا ده جهاز الماني حديث. هو هنا حاطط الغسالة وحاطط نشافة، وهنا عندنا الغرفة. هذه غرفة مع التراس بتاعها. نشوف قد ايه العرض بتاعها. هنا عندك 4 متر 30 تقريبا بشكل
الغرفة. كنا واقفين من شوية تحت، فاكرين؟ ده قلنا فندق طرشن. طبعا الفندق هنا مش بس فندق، هو فندق وخدمات، يعني انت حتى في داخل الغابة في حيوانات وفي ألعاب، كل شيء للأطفال. البلكونة الطول بتاعها 6 متر، والعرض بتاعها حاول اجيبه قد ما اقدر بس مش عارف بقى يجي ازاي، ده الشمس شوية مش واضحة. 2 متر تقريبا. تفتح هنا على غرفتين، وحاط الانترنت، وهنا هي دفاية وفي نفس الوقت مكيف لو انت عاوز. الدواليب عجبني صراحة التصميم بتاعهم الداخلي، ده كامل للشماعات ملابس الكبيرة، وده كامل ل زي ما انتم شايفين الأرفف بهذا الشكل. نشوف الآن الغرفة الثانية. حط مراية عشان يوسع المكان. دي الغرفة الثانية، غرفة ماستر. دي غرفة الماستر تقريبا نفس مساحة الغرفة اللي فاتت، ولكن مع اضاف فيها حمام. هنا العرض 3 متر تقريبا، والعمق دلوقتي نشوفه قد ايه عندنا 6 متر. طبعا احنا بنتكلم الغرفة مع الحمام. شوية الغرفة ضيقة لان طبعا في جزء منها راح في الحمام، لكن اهم استخدام الحمام بيكون مفيد. طبعا الحمام اهو عندك مع اطلالة على الجار. نشوف الحمام المساحة بتاعته او الطول بتاعه بالعرض قد ايه. هنا عندك 2 متر 20، وهنا عندنا 1 متر و70 تقريبا. الدوش كابينة حطه بشكل جدا انسيابي، ولكن بس يعيبه موضوع ان هو ممكن يخبط في الازاز، لكن هو حاط هنا مصد في الجزء الخلفي. كان ممكن يعمل الدوش نفسه والميه في هذا الاتجاه، اتوقع هيكون افضل، لان انت يكون ده يحافظ على ده اتجاه حركه ليك، ومثلا لو الميه سخنه تعرف تطلع تدخل كده براحتك يعني. نشوف الان الغرفه الاخيره. دي الغرفه الاخيره، طوب العرض بتاعها قد ايه. هنا عندك 2 متر 85، وهنا عندنا تقريبا 2 متر 85 تقريبا. طبعا بنتكلم عن المساحه الصافيه. طبعا الاجمالي طبعا هو ممكن يكون على المخطط ممكن يكون 3 لان طبعا في عوازل كتير هم حاطينها، وده النظام في اوروبا بصفه عامه. شكل السرير جميل مع عملنا تغطيه كامله للفيلا. الفيلا تشطيبها رائع جدا، تجربه فريده. حابين نغطي لكم نحط لكم محتوى كمحتوى في القناه عندنا. عجبك الفيديو والتغطيه؟ لا تنسى الضغط على زر الاشتراك والاعجاب بالمقطع. وحابب المزيد من التغطيات الفندقيه تواصل معي انا شخصيا المهندس علي. رقمي هحطه لك عندك في اول تعليق على اليوتيوب. ولا تنسوا التواصل معنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا ده اللي هو بتاع السيرفيس اللي بيجي يبص ويشيك.